اختي انا اسفة كتير، بس انت كتير عم تعصبي علي. والله انا ما عندي نية سيئة، عم بعمل هيك من شان طالع قرشين وما اكون حمل تقيل عليكي. شوفي شو جبت لك معي هلا. انت ناوية تجيبي لي الجلطة؟ شو هالشغل؟ وزير ما بيقدر يطالع كل هالقد بالنهار. لك بحلف لك اني عم طالع مصاري بعرق جبيني، حاجة تشككي فيني بقى. خلص اليف خلص، اتركيها هلا. جوليا انت احلى اخت، انا بعصب هيك بس لاني بخاف عليكي. عم موت الف موتة لما عم شوفك عم تشتغلي لنص الليل. خلص أنا من اليوم رح أشتغل وأدرس من شانك، رح خليكي ما تحتاجي حدا أبداً. سهيلة، إليف وينها؟ جوا عم تصلي العشاء. شفتي جوليا ما هيك؟ البنت صايرة كل يوم بعقل. إيه شو بيعرفني؟ بس البنت ذكية، عرفت إنه إليف رح تصير تعرف السر، لهيك رجعت طبيعي. أنا ما سألتها مشان ما تتحسس. اليوم راحت تشوف أبوها. طيب خلص سكري على الموضوع هلا. طيب بس الشغلة ما سهلة. هي بنتهم بالتبني مبينة. إليف؟ شو قلتي هلا؟ سهيلة؟ وينها إليف؟ جوا عم تصلي العشاء. شفتي جوليا ما هيك؟ البنت صايرة كل يوم بعقل. إيه شو بيعرفني؟ بس البنت ذكية، عرفت إنه إليف رح تصير تعرف السر، لهيك رجعت طبيعية. أنا ما سألتها شي مشان ما تتحسس. اليوم راحت تشوف أبوها. طيب خلص سكري على الموضوع هلا. ماشي، بس الشغلة مانا سهلة. هي بنتهم بالتبني مبينة. إليف؟ أنت شو قلتي هلا؟ قومي لشوف، يلا قومي جوليا. شو فيها؟ أنا متبناية شي؟ لك شو عم تخبصي؟ فهميني أمي تبنتني شي؟ يلا احكي، نحن اخوات ولا لا؟ إليف من وين جبتي هالحكي؟ كلياتكم فكرتوا هيك، بس أنا ما فكرت. كيف ما فهمت القصة؟ أنا غبية وما بفهم أبداً. إليف لا تساوي هيك. طيب نحن بس كنا عم نحكي هيك. ما في هيك شي، كان حكي فاضي. شو ما بتعرفيني دائماً بشلف حكي يعني؟ مشان الله. خلصيني من هذا العذاب بقى، أنا متبناية. يلا احكي لي. جديد عرفت هالشي. أهلي أخدوكي من جماعة، نحن مالنا أخوات. نحن مالنا أخوات. نحن تربينا سوا وكبرنا بنفس البيت، بس ما ولدتنا نفس الأم. ما فرقوا بيناتنا، كانوا يحبونا اثنيناتنا، بس مو نفس المحبة. لا، أمي كانت تحبني، حتى بعد ما كانت تنيمك كانت تيجي تحضني وتبوسني وتقلي يا روحي انتي. كانت تشفق عليكي. تذكري حكي بابا شوي، امتى ناداكي يا بنتي؟ حضنك شي مرة بحياته؟ المسكينة خلقة ولدت وما عندها حظ بهالدنيا. الله بعت لنا اياها بس مشان نكسب فيها حسنات. صدقيني حرام تأذيها، ضمي اختك لصدرك. اصحكم تتركوا ايدين بعض لو مهما صار. تركتكم لله وبعدين تركتكم لبعض. هذا السر ما لازم ينعرف. بابا. جوليا بنتي تعالي لشوف. دخيله هالملاك الحلو. أهلين بابا حبيبي. روحي يا بنت وقفي بعيد. جوليا حبيبتي شوفي أنا شو جبت لك معي، عجبتك؟ إيه ما شاء الله بنتي ما أحلاها. بنتي روحي كلي الشوكولاتة جوا، يلا بنتي يلا اركضي لشوف. يا بنت ليش واقفة عندي؟ روحي على المطبخ جيبي لي كاسة مي، يلا تحركي. إليف والله ما أخذت المصاري. هي أخذتهم، عم تكذب. سرقتي المصاري، عم تسرقيني ما. شو عم تساوي؟ أنت يلي سرقتيهم. قلت لك احكي وليك، أنت ما دخلك، أنا بدي أدبها، هي حرامية، حرامية، ليك حرامية. أهلها زتوا لنا إياها، شو رح تتوقعي منها؟ اصحك تمدي إيدك على جيبتي ولا بكسر لك إياها، فهمتي؟ معناتها خذي كمان، خذي، بكفي، قلبي انفجر منكم، روحوا الله يلعنكم. امشي بنتي، بتفوق.